بسم الله بسم الله بيان تعتق لتمدين يا حدرون رجان عند محمدين بنعمة واشكر دم ولا حمدي وارداو تاسنساين كلامنا مدين ودمعنا وبحار السل الرامدي بعبارة ومركب وانا للامدي تحنا إلى المتون استمي اللامدي ساقلا لا يلكم ساق مدمدي بسم الله بيا مرح لك الدسو يا مصطفى انزلنا يا الزاني دقسو تدار انقوان بيونا حد بالا ترسو بيقزي قتاين الكرم سالكم سو وبفضلو ودنيا فايدون بمالسو تزكتكين كلامينا نستل مالسو الحمد لله قالت هيدرسو لكسناو تمتا يلم مياقسو اندراغن يامن قلبين بواردين تقدر ما يلقوا يسمى قالتا لمحمد أمتي يدرقن جتا عندك الزمن كفي لهم فانتا ونونس قرمو تنيا ما يتقتا مرحنا تفضلن ديال سلطتا دم وديال بسن يا محبان كتا دم وندي توجنا بشوق وفدا أبا فضلون دنايا ويا لبت بتا صلاتنا سلام يقرأ فتوات ماتا بحمر بنيا جدا بازرودي باشاو كتر بخيلو مولاي ببررم كتر بقرم بوانزلاي بتتوتن كتر يشود وانتلاي بكبادم كتر بواناوم كلاي بمر بواناو زفانينا شلاي يشودون كندي بوانو تمسلاي بفيتم كتر بغرفو تلاي بعدم بصحب لاي عندي لاي لاي بلاي على دلو تاقلاي تشرع من قديم تملاهم بلاي يا درقوا صمدي لا الله انجال ونو يسنيو مرامدي سنتو بيولا قدي بعدام بيوان زمادي بالله نصر جفران درقوا مهدي تيازاجو بكر يا عناية وتمدي يا صلو أحمدي يا كون محمدي يا محبة وقمدي يسبع الله يسدي تصنع وجودو يتستو مربات بسنجي كسمال يجتا جنهبات مجم نواتنا تتنتي نور نبات تسواج كلهم بهن مقبات عندو يقدام يمرحو وقبات يا فاطمة تابات يا كون بالابات يا وارد قبات يا غرف الله يسدين ما يسران على جوان انقدي بقال يا نجتا وري ما جيز لقال دقور يا وراني نني محر الكوت النبي تزبوت ان الجوجي يلقنا قميص دم على بسوت اجي غنزب ستو شما وانا قسوت خديجة الكبرى ما يسران على كوت وديا جوان بيقنا ونسوان داوكوت أحمد نالوت خديجة الكبرى أنا دمنا رقا يشام بعشرة كلنا من قروات محمد الآمين يتشتون يتكزون على قدم الدسوس ستي خديجة كفاين قالون محمد قرة نعمة يتبالن الله بأسم لكي يكسران مشومة دمون بياك